كل عام بخير سوريا، وان شاء الله النصر قادم. ان شاء الله الله يحمي البلد ويخلص الازمه بخير وسلامه. ان شاء الله بنعاد على الجميع بالخير والصحه، وان شاء الله النصر النا، ونحن رح نضل على نفس المسيره وعلى نفس الوتيره بمحاربه الارهاب. كل عام وكل انسان شريف بيحب هالبلد يكون بخير، ان شاء الله العيد الجاي بكون الامور تحلحلت وخلصت الازمه. بحب أعيد الجيش العربي السوري، كلهم كل عام وانتم بخير، والله يحمي الجيش بكل مكان عم بيقاتل فيه. ومنقول له ان شاء الله العيد الجاي تكون حلب كلها محرره يا رب. بنعيد قائد الوطن الجيش العربي السوري وكل شريف بهالوطن، والله يحمي الجيش ويخلي لنا اياه، وان شاء الله السنه الجايه بنحتفل بالنصر. أتمنى أن يعيده الله على مقاتلينا وعلى شعبنا بالخير، وأن يعاد على وطننا بالأمن والأمان. نحن جنود الجيش العربي السوري نعايد الله والوطن وقائد هذا الوطن السيد الرئيس الفريق بشار حافظ الأسد، ونقول لهم كل عام وأنتم بخير وسوريا الحبيبة بألف خير، ونعاهدهم أن نبقى الجند الأوفياء لهذا الوطن. الله كل عام، وإن شاء الله بالعهد للأمي ولقائد الوطن والجيش العربي السوري بكل عام وأنتم بخير. إن شاء الله يعمل خير على كل سوريا إن شاء الله، وكل عام وسوريا وقائد الوطن والشعب السوري بكل خير. كل عام وأنت بخير سوريا الحبيبة، وكل عام وأنت بخير جيشنا العربي السوري. إن شاء الله السنة الجاي بتكون سوريا خلصت من الإرهاب وترجع عاملة مستقرة. كل عام وأنت بخير، وبنقول كل عام وأنت بخير لكل العالم، والله يرحم الشهداء وهالارهابيين نخلص منهم وترجع الامور، العالم تكون كلها مبسوطه ومستقره. هذا اهم شيء في هالعيد. كل عام وانت بالف خير. كل عام وسوريا بالف خير يا رب، وعقبال ما تحل هالازمه بسوريا يا رب. والله يديم المحبه. كل عام وانتم بخير وسوريا بخير، وان شاء الله بلدنا بترجع احسن من قبل بكثير، والعيد الجاي ان شاء الله يكون الله يفرج الازمه على العباد. كل عام وانتم بخير، ورئيسنا بخير ان شاء الله وتعالى، وان شاء الله بترجع سوريا احسن من ما كانت من قبل. وكل عام وان شاء الله والعالم بخير، وان شاء الله الازمه بتنتهي وكل مين يرجع لبيته، وان شاء الله هيك الامور كلها لاحسن. ونحن بنبارك العيد لقائد الوطن ولسيد الوطن وللجيش العربي السوري بانتصاراته وبتقدمه بحلب باللاذقية وبالحمص وبحماة وبالشام وبالغوطة وبكل المناطق. وطوال ما انه في شعب حي عم بيعيش وبيبارك وبيعيد، فنحن في وطننا بخير وارضنا بخير وشعبنا بخير. ونتمنى يجي كل عيد بالخير والامان لسوريا، ونتمنى تعود لايام ايام العيد الحلوه ومليئه بالخير والعافيه والصحه للسلامه، لانه كل بيت فيه جريح، كل بيت فيه شهيد، نتمنى انه تلتئم هالجروح. الله يديم الأمان علينا ويرجعنا مثل ما كنا وأحسن، وإن شاء الله بفضل جهود الجيش العربي السوري والقوات المؤازرة بيرجع البلد مثل ما كان وأحسن بإذن الله تعالى. وإن شاء الله العيد الجاي بنكون خالصين من هالأمور كلياتها، والله يرحم الشهداء اللي راحوا ضحية التفجيرات كلياتها. كل عام وانتم بخير جميعا. إن شاء الله العيد الجاي بنكون منتصرين، والله يفرجها على هالبلد. وكل عام وانتم بخير للجميع، والله يحمي الجيش. كل عام سوريا وجيشها بألف خير إن شاء الله، وجيش سوريا بخير، والله يحميهم وينصرهم على أعدائهم يا رب. كل عام وأنتم بخير، إن شاء الله بينعاد على الجميع بالخير، ويحمي جيشنا وبلدنا وتضل بخير. كل عام وأنتم بخير وجيشنا العربي السوري بخير. إن شاء الله كل سنة وأنتم بخير وتكون بلدنا بخير. الله يحيي الجيش ويقويه وينصره لأعدائه. كل عام وانتم بخير. يعيد عليكم علينا وعليكم بالخير يا رب، وإن شاء الله السنة الجاي بترتاح سوريا من كل هالأزمة. معاهداتنا للجيش العربي السوري البطل، الله يحميهم يا رب وينصرهم إن شاء الله، وإن شاء الله سوريا تتم بخير ويرجع الأمن والأمان بإذن الله. وعيدنا يوم نشوف الجيش ينتصر وترجع سوريا بأمان واستقرار إن شاء الله. كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، وإن شاء الله ترجع سوريا بخير يا رب العيد الجاي، وإن شاء الله يرجع الأمن والأمان لهالبلد ونخلص من الإرهابيين ونشتغل مثل الأول ويرجع الخير والبركة لهالبلد إن شاء الله. تعايد على أمهات الشهداء اللي وعلى الجرحى اللي قدموا دمهم حتى تضل سوريا صامدة، ونوعدهم بالنصر القريب إن شاء الله. بحب عيد الجرحى والله يشفيهم بكل مناطق سوريا، وبحب قول إنه نحن رح نضل صامدين بوجه هذا هؤلاء الأعداء حتى تطهير آخر شبر في سوريا. ونعاهد شعبنا العظيم بالنصر مهما بذلنا من دماء في سبيل تحرير أرض سوريا الحبيبة من كل إرهابي دخل على هذا الخطر. صامدون في وجه هذه الجماعات الإرهابية، وسوف نعيد الأمن لكل شبر في هذا الأرض. إن شاء الله بإذن الله النصر قريب جدا بهمة قائدنا وجيشنا العظيم. والله ينصرنا والعيد الجاي نكون منتصرين إن شاء الله. وإن شاء الله العيد الجاي بيكون نصر لسوريا، للأم الحنوني سوريا، وهذا عيد لكل شهيد راح فداء الوطن. إن شاء الله يحل الاستقرار بهالبلد، هذا اللي بنتمناه. ويشيل الغم عن هالبلد وترجع سوريا مثل ما كانت. بالحب والتعاون بتصير العيد حلو، بتصير البهجة تدخل على كل بيت. ما أضيق العيش دولة فسحة الأمل، وكل عام وأنتم بخير. بنعزي أهالي الشهداء ومنشارك المصابين مصابهم، وبنقول الله يهدي البال إن شاء الله يا رب.